ماشي كيبدا بصح هذا واقيلا كي كمبيوتر. دونك بالنسبة ل S2 électrostatique dans le vide كنا ديجا خدمنا شابتر 1 شابتر 2 اليوم كنا ديجا درنا السيريا نيميرو 1 خدمنا فيها 2 exercices دونك اليوم غنكملو السيريا نيميرو 1 غنخدمو l'exercice 3 دونك اش قالك l'exercice نيميرو 3 قالك un fil de section négligeable en forme d'un cercle رد البال cercle فاش تسمى cercle ولا انو ولا سيرسو بحال سوا تسمى سيركل ولا انو ولا سيرسو نفس الحاجة الثاني دو سونتر او اي دو رايون غونتير يعني لو رايون كي غيكون هنا لو رايون غيكون كونستون placé dans le plan OXY porte une charge électrique répartie avec une densité linéaire lambda telle que lambda égale à lambda 0 sinus θ. Lambda 0 sinus θ. Avec lambda 0, c'est une constante positive. Et θ, il y a l'angle H entre le plan ou l'axe OX et le vecteur OP. P étant un point du cercle. Un point quelconque. Qui met qu'on est le point. On a 3 questions. Donc, je la première question. Est-ce que la distribution de charge est uniforme justifiée? Deuxième question. Calculer la force totale exercée par le fil sur une charge qui est zéro les positive, placée au centre du fil circulaire. Troisième question. Calculer la force totale dans le cas où lambda égale à lambda 0. Donc, بالنسبة la figure, je la figure. Donc, عندك un cercle. ياكل لا دو رايون ار دونك دو رايون ار اي دو سونتر او في البوان او عندك واحد الشارج بونكتيير كي زيرو اش كي بوزيتيف وعندك واحد بوان بي كيلكونك ابارتيان او سيركل يعني ديك بي تنتمي واحد الدائره يعني بي نقطه كما كانت خديت انا ماشي مشكل ولكن خصك تكون تنتمي للسيركل ياك ولا او تيتا هي الزاويه ما بين اش او اكس يعني هاد او اكس او او بي متفقين مزيان دونك بالنسبه عندك 3 كيسيون دونك كنا ديجا درنا التمرين الاول والثاني دونك بالنسبه للتمرين الثالث دونك كيفاش غنجاوبوا على السؤال الاول دونك لاحظ معايا مزيان قال لك اون دي امتى نقولوا لا ديستريبيسيون اي يونيفورم لا كانت لامدا كونستانت ثانينا وديجا درنا في الكود دونك فاش تقول لك لا بينت لامدا اي اون كونستانت يعني لامدا هنا هي لامدا في الربع الاول هي لامدا في الربع الثاني هي لامدا هنا هي لامدا هنا بين بان لا شارج توتال اش كي توتال ياكل هي لامدا فوا ال ايكال كونستانت دونك راه مزيان دونك فاش يقول لك ياك بين ليا لا ديستريبيسيون اي يونيفورم خاصني نبين بان لامدا تو سامبلومون اش اي لي كونستانت مزيان دونك اون دي كو لا ديستريبيسيون دو شارج اي يونيفورم سي لامدا ايكال كونستانت انا ديجا في التمرين عطيتك في التمرين عطيتك اش ديجا في التمرين عطيتك لامدا ايكالا لامدا 0 سينوس تيتا مزيان قلنا ديجا في التمرين كنت ديجا عطيتك لامدا دونك ديجا عندك لامدا هي لامدا 0 سينوس تيتا قلنا لامدا 0 افيك لامدا 0 سي اون كونستانت او تيتا محصوره ما بين 0 و 2 بي حيت عندك اش ان سيركل دائره هنا راه تيتا ايكالا 0 هنا تيتا ايكالا بي سور 2 هنا تيتا ايكالا بي وهنا تيتا ايكالا 3 بي سور 2 ياك متفقين مزيان دونك اش قال لك دونك لا بينت هاد لامدا اي كونستانت راه نقولوا لا ديستريبيسيون اي يونيفورم لا بانت لي هاد لامدا فاريابل يعني مثلا الفوق شارجي بوزيتيف لتحت مشارجي نيجاتيف المهم لا شارج غتختلف ياك ولا لا نقولوا اش لا ديستريبيسيون ني با يونيفورم دونك اش عندك لامدا هي لامدا 0 سينوس تيتا و لامدا 0 كونستانت و تيتا محصوره ما بين 0 و 2 بي حيت عندك ان سيركل مثلا كون كان عندك ان دومي سيركل غتكون تيتا محصوره ما بين 0 و بي الا كانت مثلا ربع كار دان سيركل غتكون تيتا محصوره ما بين 0 بي سور 2 مزيان حنا ديجا عارفين بان السينوس ياك لاحظ في الربع الاول كي تيكون السينوس بوزيتيف في الربع الثاني كي تيكون السينوس بوزيتيف في الربع الثالث كي تيكون السينوس نيجاتيف
وفي الربع الرابع كي تيكون سينيس نيجاتيف. يعني اش هذاك النص اللي كاين الفوق السينيس ديالو تيكون بوزيتيف، والنص اللي كاين لتحت السينيس ديالو تيكون نيجاتيف. يعني لاحظ الا كان طيطا محصوره ما بين 0 حتى بي، يعني ما بين 0 حتى بي فين خدام في النص الفوقاني، يعني النص الدائره الفوقانيه كي تيكون السينيس الفوق ديما بوزيتيف. ولا كان السينيس بوزيتيف لامدا 0 راه بوزيتيف، دونك الا كان السينيس بوزيتيف لامدا غتكون بوزيتيف. هاهي بالنسبه طيطا محصوره من بي دو بي، يعني طيطا محصوره ما بين بي تالاش دو بي تال دو بي، يعني خدامين في اش دومي سيركل تحتاني. دونك كي تيكون السينيس طيطا لتحت تيكون نيجاتيف، ولا كان السينيس طيطا نيجاتيف لتحت لامدا غتكون نيجاتيف. ها هي بالنسبه طيطا ايكالا 0 و طيطا ايكالا بي، يعني بالنسبه هاد النقطه هادي طيطا ايكالا 0 شحال تساوي سينيس 0 راه 0، وبالنسبه طيطا ايكالا بي في هاد النقطه شحال تساوي سينيس بي تساوي 0. يعني اش يبالك الا كنا خدامين في الدائره نص الدائره الفوقانيه لامدا تكون بوزيتيف، لكن خدامين في نفس الدائره التحتانيه لامدا تكون نيجاتيف، ولا كنا خدامين في طيطا ايكالا 0 ايكالا بي لامدا تكون 0. يعني هنا لا شارج فهادنا غتكون لا شارج نول، لامدا غتكون 0، وهنا لامدا غتكون 0 في بي. اما النص الفوقاني كله درتو بوزيتيف لاحظ، والنص التحتاني كله درتو نيجاتيف. يعني واش هاد السيركل كامل مشارجي بوزيتيف ولا كامل مشارجي نيجاتيف؟ لا، راه نصو مشارجي بوزيتيف والتحت مشارجي نيجاتيف. دونك لامدا ني با كونستانت، حيت لامدا الفوق بوزيتيف ولامدا تحت نيجاتيف ولامدا هنا وهنا ايكالا 0. يعني لا ديستريبيسيون دو شارج ني با يونيفورم كار لامدا ني با كونستانت. يعني لامدا الفوق بوزيتيف وتحت نيجاتيف وفي الزيرو في بي اش نول، دونك لامدا ما غتكونش بوزيتيف. صافي ولا؟ كل لقينا مثلا لامدا بوزيتيف كامله هنا بوزيتيف نقولو اش لقينا كامله نيجاتيف اما الفوق بوزيتيف والتحت نيجاتيف مثلا لا، دونك لامدا ني با كونستانت. دونك لا كانت لامدا ني با كونستانت دونك لا ديستريبيسيون اش دو شارج ني با uniforme. دونك هذا بالنسبه كيسيون نيميرو اش نيميرو ا. بالنسبه كيسيون نيميرو 2 ياك، بالنسبه كيسيون نيميرو 2 قال لك calculer la force totale exercée par le fil sur une charge qui est zéro qui est positive. مزيان. دونك اول حاجه دونك رجع الكور اللي درت لك ياك ولا لا؟ دونك اول حاجه حنا راه ديجا درت لك لا فورس توتال اون سي كو اف تي بلا دي، لاحظ بلا دي، اون سي كو اف تي ايكال 1 سور 4 بي ايبسيلون 0 كي 0 فوا كيو على ار او كاري فوا ا سويفون او. لاحظ سويفون واحد الفيكتور او ياك ولا لا؟ اول حاجه خاصني نرد ليها البال ياك، اول حاجه خاصني ناخذ واحد اش بوان كيلكونك ابارتيان سيركل ياك، سوا ناخذو الفوق سوا ناخذو لتحت ماشي مشكل، خذ واحد بوان كيلكونك كيما كاينه وراك تكون فاهم. لاحظ خديت بوان بي خديتها انا هنا، لاحظ بوان بي خديتها هنا، خديتها في البارتي اللي لامدا بوزيتيف ياك، لاحظ هذه بي خديتها بوان، يعني ما خدمناش على السيركل كامل، خدينا اش خدمنا على واحد اليمون ياك ولا خدمنا على اش واحد اليمون. يعني شنو هي لا شارج اش بورتي باغ هاد الاليمون هذا هو دي كيو، والدي كيو كي داير بوزيتيف. كون خديت مثلا بوان بي كاينه هنا كي غتكون دي كيو غتكون نيجاتيف. دونك بما ان الاليمون اللي خديت هنا دي كيو ديالو بوزيتيف، وبما ان كيو زيرو هنا بوزيتيف، وكما قلت لك هنا غتكون عندك فورس اتراكتيف ولا فورس ريبولسيف، غتكون فورس كيديرها اتراكتيف. شنو هي لا فورس اكزيرسي باغ هاد الاليمون سور البوان او ياك ولا لا؟ دونك قلنا لا فورس منين تبدا؟ لا فورس تبدا من او ياك ولا لا؟ اش تبدا من او. علاش خدينا يوكا؟ علاش خدينا يوكا؟ شوف لا فورس توتال، لا فورس توتال خديتها سويفون يو ياك ولا لا؟ لا فورس توتال خديتها سويفون يو ياك، حيت كيو زيرو بوزيتيف و دي كيو بوزيتيف، يعني اذا كان هذا كامل بوزيتيف يو و اف توتال عندهم لو ميم سونس. مزيان، يعني بما ان هاد الاليمون اللي خديتو ياك دي كيو ديالو بوزيتيف، وبما ان او كيو زيرو ديالو بوزيتيف، دونك غتكون عندك فورس ريبولسيف، غتكون قوه تنافريه، يعني غتبدا من او وغتكون نازله تحت. صافي ولا لا؟ وهاد لونغل تيتا راه هي من او اكس حتى او بي، الا كانت هادي تيتا
راه هادي حتى هي غتكون تيتا، تيكون زاويتان متقابلتان بالراس كي تيكونوا متساويتان. لاحظ معايا مزيان. دونك شنو هي اف توتال؟ هي 1 سور 4 بي ايبسيلون 0 كيو 0 كيو على ار او كاري. علاش درنا ار؟ شنو هي المسافه ما بين اش بي حتى الاو؟ راه هي لو غايون هو الشعاع. شنو هي المسافه ما بين بي حتى الاو؟ هو الشعاع. قلنا سويفون او، ها هو او خديتو انا سميتو او ياك ولا لا؟ خدينا دخلنا الدي حيت هاد كي زيرو بونكتيال، ولكن ماشي هادي كي، راه دي دو كي، راه خدينا غير انيمون خدامين عليه. دونك الا كان دي دو كي غندخلو الدي على اف دو تي، دونك غتكون دي اف دو تي. شنو هي دي دو كي؟ عندك ديستريبيسيون لينييك. شنو هي دي دو كي؟ هي لامدا دي دو ال. شوف لامدا باش عوضت لامدا بلامدا زيرو سينوس تيتا، هادي عطالينا في الكيسيون ولا عطانينا في لينونسي ديال ليكزارسيس. وشنو هي دي دو ال؟ ها هادي تكون حافظ. دي دو ال هي ار كبيره دي دو تيتا. صافي. شنو هي دي دو ال؟ هي ار كبيره دي دو تيتا. هاي كتبتها لك هنا. شتي شنو هي دي دو ال؟ هي ار كبيره دي دو تيتا افيك تيتا محصوره ما بين 0 دو بي، والموديل ولا المنظم ديال بي او راه هو الشعاع. صافي ولا لا؟ يعني لاحظ دي دو ال هي ار فوا دي دو تيتا. امتى نخدمو دي دو ال ايكال ار فوا دي دو تيتا؟ فيما تسمع عندك ان سيركل ولا تسمع عندك اش ان سيرسو ولا ان انو، خاصك تعرف ان دي دو ال هي ار دي دو تيتا. صافي ولا لا؟ دونك لاحظ معايا مزيان. شنو هي دي دو اف تي؟ هي 1 سور 4 بي ايبسيلون 0 كيو 0 لامدا 0 سينوس تيتا. شنو هي لامدا 0 سينوس تيتا؟ هي اش لامدا فوا اش دي دو ال. شنو هي دي دو ال؟ هي اش ار دو تيتا. حيت شنو هي دي دو كيو؟ هي لامدا دي دو ال. وشنو هي لامدا؟ هي لامدا 0 سينوس تيتا. وشنو هي دي دو ال؟ هي ار دي دو تيتا. ها هي. لاحظ غنسامبليفي بار باغ ار. احسب صافي. شحال حساب؟ غتولي مشات ار. لاحظ شنو هي كي زيرو لامدا 0 سينوس تيتا ار دي تيتا فوا واحد. هاي هي كي زيرو لامدا 0 ار سينوس تيتا دي دو تيتا. شنو هي 4 بي ايبسيلون 0 فوا ار او كاري؟ هاي هي 4 بي ايبسيلون 0 فوا ار او كاري. مشات ار مع ار بقات ار لتحت. واضح؟ لاحظ معايا مزيان. تيبان لك بان سينوس تيتا دي دو تيتا اي كتبتها بالاحمر، وكي زيرو لامدا 0 على 4 بي ايبسيلون 0 ار كتبتها بالكحل، حيت هذا كامل كونستونت. حيت غنانتيغري انا هذه اللي جبتها غير دي اف توتال، انا بغيت اف توتال. دونك شنو هي اف توتال؟ هي كي زيرو لامدا 0 على 4 بي ايبسيلون 0 ار خرجتها من الانتيغرال، وغنانتيغري من 0 حتى ل 2 بي، حيت عندك ان سيركل ديال سينوس تيتا اي دي تيتا. كل غيقول لي علاش ما خرجتيش اي ما عنديش الحق نخرجها حيت اي ديبون دو تيتا. حيت اي ديبون دو تيتا. متفقين ولا لا؟ دونك ما عنديش الحق نخرج اي. صافي. اي ديبون دو تيتا. دونك خاصني حتى هي نقلب على اكس، خاصني بروجيكتيها ندير لها بروجيكسيون وندخلها ونانتيغريها. صافي ولا لا؟ دونك اول حاجه خاصنا نديرو اون بروجيكت لو فيكتور اي سور لا باز اي جي. كيما قلت لك بروجيكسيون راه وريتك بروجيكسيون ياك. دونك اش باغي نبروجيكتي؟ انا باغي نبروجيكتي اي على واحد لا باز فيكس اي جي. وكما قلت لك اش نحطو هنا ديما الكوس، وهنا تنحطو الكوس ياك ولا لا؟ اش نحطو هنا؟ الزاويه ما بين او وما بين اي. شوف الشكل، شوف الشكل، هانت شوف الشكل. انا رسمت لك الشكل بوحدو. ها شنو هي الزاويه ما بين اي وما بين اي؟ لاحظ شوف صاحبي. دونك من هنا حتى هنا شحال هي بي؟ هي نص دوره. لاحظ من هنا ياك وجيب الدوره حتى لهنا خاط متقطع هي بي، زائد هاد شويه شحال هي بي بلس تيتا. دونك شنو هي الزاويه ما بين اش ما بين او وما بين اي؟ هي بي بلس تيتا. شنو هي اش غنحطو هنا؟ الزاويه ما بين او وما بين جي. شنو هي الزاويه ما بين هاد او وما بين هاد جي؟ لاحظ من هنا حتى هنا شحال هي بي سور 2 زائد هادي هي بي سور 2 بلس تيتا. شنو هي كوسينوس بي سور 2 بلس تيتا؟ هي ناقص كوس تيتا. وشنو هي كوسينوس بي سور 2 بلس تيتا؟ هي ناقص سينوس تيتا. دونك او هي ناقص كوس تيتا اي موان سينوس تيتا جي. دونك او ديبون دو تيتا. علاش ما خرجتهاش من الانتيغرال؟ يعني اش غنمشيو نديرو؟ دونك شنو غنسميو هاد الانتيغرال؟ هاد الانتيغرال اللي بالاحمر غنسميو اي. دونك ها انت اي. شنو هي اي؟ هي الانتيغرال من 0 ل 2 بي ديال سينوس تيتا. هادي اللي كتبتو بالاحمر شكون هو او فوا دي دو تيتا. شتي ولا لا؟ ها هو او عوضتو بناقص كوس تيتا اي موان سينوس تيتا جي. يلا عمل بالموا، غتخرج واحد موا وغتخرج واحد موا. هي ولات موا هنا ياك. يلا نشر. شنو هي سينوس تيتا في كوس تيتا؟ هي سينوس تيتا كوس تيتا.
وشنو هي سينوس تيتا في سينوس تيتا؟ هي سينوس او كاري ديال تيتا. هادي سويفون جي ودي سويفون اي، وعملنا بالمواه. مزيان. يلا نشر. شنو هو ناقص الانتيغرا ديال الشيء؟ هو ناقص الانتيغرا ديال هذا ناقص الانتيغرا ديال هذا، ها هو اي. هو ناقص الانتيغرا من 0 دو بي ديال كوس تيتا سينوس تيتا دي دو تيتا سويفون اي، ناقص الانتيغرا من 0 حتى 2 بي سينوس او كاري ديال تيتا دي دو تيتا سويفون جي. غنحسب هاد الانتيغرال بوحدو ونحسب هاد الانتيغرال بوحدو. دونك حنا ماشي استاذ ديال الماتش، استاذ ديال الفيزيك. الانتيغرال راه بسيط. شنو هو الانتيغرال ديال سينوس تيتا كوس تيتا دي دو تيتا؟ شنو هي كوس تيتا؟ راه هي الديريفي ديال السين. دونك الا شديتي السينيس وديريفيتيه غيعطيك الكوس. دونك شنو هو الانتيغرال من 0 دو بي ديال سينوس تيتا كوس تيتا دي دو تيتا؟ هو الانتيغرال من 0 دو بي ديال سينوس تيتا بريم دو دو تيتا. علاش سينوس تيتا بريم؟ حيت لا ديريفيت سينوس تيتا راه هو الكوس تيتا. وشنو هو الديريفي ديال سينوس بريم؟ هي سينوس او كاري على جوج. هي سينوس او كاري على جوج. لا عوض تيتا ب 2 بي. شنو هي سينوس 2 بي؟ هي زيرو. لا عوض تيتا ب زيرو. شنو هي سينوس زيرو؟ هي زيرو. دونك زيرو ناقص زيرو راه هي زيرو. دونك الانتيغرال الاولاني هذا خرجينا تيساوي صفر. بالنسبه للانتيغرال الثاني، الانتيغرال ديالاش من زيرو حتى ل 2 بي ديال سينوس او كاري ديال تيتا دي دو تيتا. هنا اول حاجه خصكم نحافظوا على واحد العلاقه. شنو هي السينوس او كاري؟ لاحظ راه هي واحد ناقص كوس دو تيتا على جوج. التمرين زوين التمرين. شنو هو الانتيغرال ديال واحد ناقص كوس دو تيتا على دو؟ حيت سينوس او كاري راه هي واحد ناقص كوس جوج تيتا على جوج، ياك؟ يلا شنو هو الانتيغرال ديال هذا؟ يلا فرق. واحد على جوج ها هي ناقص كوس دو تيتا على جوج ها هي. شنو هو الانتيغرال ديال واحد على جوج؟ هو واحد على جوج فوا تيتا. شنو هو الانتيغرال ديال واحد على جوج كوس دو تيتا؟ لاحظ نخلي واحد على جوج. شنو هو الانتيغرال ديال كوس دو تيتا؟ هي واحد على جوج. وشنو هو الانتيغرال ديال الكوس؟ راه هو السينيس. صافي ولا لا؟ يلا شد هادشي كامل عوض تيتا ببي. شنو هي جوج بي على جوج؟ هي بي. شنو هي سينيس جوج بي في جوج؟ راه هي زيرو. مشى. شد هادشي كامل وعوض تيتا بزيرو. شنو هي سينيس زيرو؟ هي زيرو. وشنو هي واحد على جوج في زيرو؟ هي زيرو. دونك الا شديتي حسبتي هاد الانتيغرال ياك من زيرو حتى ل 2 بي غيعطيك هو بي. دونك كنا ديجا حسبنا هاد الانتيغرال لقينا صفر، وحسبنا هذا لقينا بي. صافي ولا لا؟ دونك اش لقينا في الاخر اي، ياك ولا لا؟ لقينا هي هادي. دونك شنو هو الانتيغرال ديال هذا؟ هو زيرو حسبناه. وشنو هو الانتيغرال ديال هذا؟ راه هو بي. دونك شحال خطاتنا اي في الاخر؟ عطاتنا ناقص زيرو سويفون اي ناقص بي سويفون جي. دونك شنو هي اي؟ هي ناقص بي سويفون ا سويفون جي. سالينا في الاخر. دونك شنو هي اف تي؟ نرجعو اف تي، ياك ولا لا؟ دونك اف تي. دونك حسبنا الانتيغرال ديال هذا. شحال لقينا الانتيغرال ديال اي؟ راه هي ناقص بي ا سويفون جي. يلا عوضها لي هنا. اش غنلقاو؟ غنلقاو اف دو تي. هي حطيت كي زيرو لامدا زيرو على 4 بي ابسلون ار. دونك شنو هي اي؟ هي ناقص بي سويفون جي، ياك؟ مشات بي مع بي بقات لك اف توتال هي ناقص كي زيرو فوا لامدا زيرو على 4 ابسلون زيرو ار سويفون ا سويفون جي. دونك هذه هي لا فورس توتال exercé par le cercle كامل على لا شارج او اللي كاينه في السونتر ديالاش ديال الدائره. لاحظ داكشي عادي بنادم اللي فاهم خص يكون الماتش، يعني لي زانتيغرال. عاودوا خدموا شي بشويه عليكم، واللي عنده شي سؤال راه النمره تماك مرحبا به. بالنسبه لكيسيون 3 سهله، نفس الخدمه تماما بحال الثانيه، هي بسيطه عليها. دونك كالكولي اف توتال دون لو كا او لامدا ايكال لامدا زيرو ايكال كونستانت. في الاول حسبنا لامدا ايكال لامدا زيرو سينوس تيتا، كان شويه التعنكيش في الحساب. اما دابا لامدا راه هي لامدا زيرو ايكال كونستانت. دونك شنو هي اف توتال؟ اف توتال هي 1 سور 4 بي ابسلون زيرو كيو زيرو كيو على ار كاري سويفون اي. دونك هنا غندخلو دي على كيو حيت خدينا اليمون، ولا دخلنا دي على كيو غندخلو حتى دي على اف توتال، ياك ولا لا؟ لاحظ دي كيو. شنو هي دي كيو؟ قلنا هي لامدا فوا دي ال. شنو هي لامدا؟ راه هي لامدا زيرو. وشنو هي دي دو ال؟ هي ار دي دو تيتا، ديما هي ار دي دو تيتا. صافي ولا لا؟ وشنو هي يو؟ راه هي ناقص كوس تيتا اي موان سينوس تيتا جي. دونك لاحظ غنعملو بالموا، ها هي الموا خرجتها غنعملو بالموا.
1 sur 4 بي إبسيلون زيرو كي زيرو. لاحظ لامدا زيرو هاهي لامدا زيرو. شناهي دي دو ال راهي ار دي دو تيتا ياك. وهنا راه عملنا بالمواه، هاهي عملنا بالمواه. اش بقاتلك غير كوس تيتا اي بلس سينوس تيتا جي. متفقين ولا لا؟ دونك لاحظ غنسامبليفي من هنا لهنا غنسامبليفي ياك ولا لا. هذا اللي كتبتو بالكحل راه كونستونت ياك، وغنانتيغريو عادي هنا. صافي ولا لا؟ دونك غندخلو هنا دي اف توتال. دونك الا بغينا اف توتال ندخلو لانتيغرال من 0 حتى ل 2 بي. لاحظ خرجت هذا حيت كونستونت. شنو هو الانتيغرال ديال الكوسينوس؟ راه هو السينوس. شنو هو الانتيغرال ديال السينوس؟ راه هو ناقص الكوسينوس. ولا شديت تيتا عوض 2 بي. شنو هي سينوس 2 بي؟ راه هي 0. شنو هي كوسينوس 2 بي؟ راه هي 1 ناقص عوض تيتا بزيرو. شنو هي سينوس 0؟ هي 0. شنو هي كوس 0؟ راه هي شنو هي كوس 0؟ راه هي 1. فاش تحسب غتلقى ايكالا فيكتور نيل. دونك شنو هي اف توتال؟ ايكالا فيكتور نيل. الحساب انت غتحسب راسك ياك ولا لا. انت في لافاك ما نحسبش لك التكامل ديال هذا ناقص هذا، يعني شد ورقه وستيلو خدم. دونك انا قديت لك ورقه الالوان هذا. دونك غتحسب هذا ياك. غتعوض سينوس دو بي هي 0، كوسينوس دو بي هي 1، سينوس تيتا هي 0، كوسينوس تيتا هي 1، ودير هذا ناقص هذا يعطيك ايكالا فيكتور نيل. دونك اف توتال ايكالا فيكتور نيل. دونك هذا بالنسبه اكزرسيس نيميرو 3 ياك ولا لا. بالنسبه اكزرسيس نيميرو 3 اش سيريا ا، يعني السيري نيميرو ا. دونك ديجا وريتكم دونك بريباريت لكم واحد دوزيام سيري. دونك هيا فيها 3 تمارين. دونك هيا دوزيام سيري فيها 3 زيكزارسيس. هي التصحيح ديالها كاين كلشي كاين، هو التصحيح ديالو كاين كلشي موجود. دونك غنحاول نلوح ياك التمارين اليوم. انا غنشوف.